طب يا ام مياده، سينا. ام مياده معلش برضو سامحيني، انا راجل صريح وبحب اتكلم مع اللي بيتصل بينا كلام صريح كده عشان ما نبقاش مخبيين على بعض حاجه. انا معاك يا فندم. طيب ام مياده، انت بتقولي ان ايام مرسي كانت احسن، ايه اللي يضمن لنا ان كلامك ده مش عشان المشهد في سينا، لكن عشان انك كنت مؤيده لمرسي وعشان اتعزل فبتضربي في الجيش؟ والله طب اقسم لك بالله، طب انا هقول لك كلمه ولاول مره اقولها والناس كلها تشاهد عليها، اقسم لك بالله انا كنت مؤيده مع السيسي وعزه جلال الله، انا واخواتي البنات رحنا عند المخابرات كنا مؤيدين للسيسي وبنقول لا للارهاب ولا للاخوان، وعزه جلال الله كنت مؤيده للسيسي وربنا وحياه ربنا اللي شاهد عليا. امال ايه اللي حصل؟ كنا مؤيدين للسيسي، لكن لما شفنا الانتهاكات الجيش المصري اللي هو مكلف انه يحمينا ويدينا الامن والامان، هو نفسه الجيش اللي دلوقتي بيدعم بيوتنا، بيعتقل ولادنا ظلم في ظلم، بيعتقل اولادنا ظلم في ظلم. لو سمحت يا دكتور ما تدخلش في شغلي لو سمحت. وبيضربوهم من لو سمحت حضرتك، لو مش عاجبك اللقاء ممكن تنصرف، لكن ما يعني تعقبش على شغلي. انا عارف انا بعمل ايه يا فندم، لو سمحت. اتفضلي يا ام مياده. دكتور انت كنت معترض ان انا بطول الحديث مع ام مياده وتقول اكتر من الضيوف، هي ايضا يعني متصله لها حق، اولا ده رقم واحد. رقم اتنين، لو انت عايز تتداخل معاها. الارهاب التلفزيوني انا برفضه تماما. يعني طيب يعني ايه ارهاب تلفزيوني؟ لا الارهاب المذيع انا يعني ايه ارهاب المذيع؟ يعني حضرتك تقول لي اتفضل، دي مش الطريقه. وحضرتك لما تتدخل في شغل عايز اقول لك ايه؟ يعني اصل هو بيكرر نفس الكلام، يعني بيكرر إيه؟ نفس الكلام. يعني محفوظ يعني. او ما انا حضرتك تقعد مكاني يعني ولا ايه؟ لا انا ما قلتش اقعد مكانك، بس إيه؟ مش طريقه يعني. يعني ايه مش طريقه؟ يعني فهمني يعني يعني الخطأ في ان انا اعطي لمشاهد. لا انا اعطي لمشاهد حقه، ما يعني ايه المشكله في ذلك؟ ماشي، هات مشاهد اخر لك حق التعقيب على ما يقول فقط، ده هو ده الكلام. نبدأ نعقب بقى عشان اتفضل عقب اتفضل.